السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، بنقدم لكم عبر هذه القناة الأسعار اليومية والشهرية والعروض والتخفيضات اللي موجودة حاليا في المملكة العربية السعودية. يا ريت بداية تدعموا القناة بالاشتراك فيها وتفعلوا زر الجرس ولايك للفيديو علشان نستمر بإذن الله في عرض المزيد. هنتكلم مع حضراتكم النهاردة عن أسعار الزجاج السيكريت في المملكة العربية السعودية للعام الجديد. زي ما حضراتكم طلبتم مننا جبنا لكم كل التفاصيل. خلينا نبدأ على بركة الله. سعر عداد يا جماعة زجاج السيكريت في السعودية وأنواع الزجاج السيكريت، وبينتشر استخدام الزجاج في المنازل والشركات والفيلات وغيرها من المنشآت والمباني بشكل كبير، لكن في المملكة العربية السعودية بيعتمد معظمهم على زجاج الأمان والكافة أنواعه وأسعاره. وزي ما احنا عارفين ان الزجاج السيكيوريت بشكل متكرر في المنازل والشاليهات بيتم استخدامه في الفيلات والمستشفيات والمكاتب والشركات في المملكة العربية السعودية، وبيبلغ سعر المتر الواحد من زجاج السيكيوريت في المملكة العربية السعودية 190 ريال سعودي، ده طبعا للمتر المربع، وبيوصل في بعض الأنواع ل 800 ريال سعودي، لأن في ناس كتير جدا بتقول إنه غالي. هو غالي فعليا. ال 190 ريال سعودي ده للزجاج اللي هو السيكيورتي العادي، شركات مقلده وحاجات كتير كده. اما الاصلي بيوصل ارقام من 700 ل 800 ريال سعودي، وبتتراوح العدادات يعني حسب الكميه والنوع والشركه المنتجه ليه. يا جماعه، كم يكلف عداد زجاج السيكيورتي في المملكه العربيه السعوديه؟ لازم الاول نشرح ماهيه هذا الزجاج، ثم بيتم تبريده لاحقا ليكون مقاوم للكسر ومقاوم للحراره في آن واحد. بيكتسب النوع ده من الزجاج الخصائص عن طريق التسخين والتبريد المتكرر، بحيث ينشأ نوع من التوتر على سطح الزجاج، وبمجرد أن يضربه الجسم بقوة كبيرة تناسب مع قوة الزجاج فإنه سوف يعني زي ما احنا بنقول يتغير مقاومته. ليس يعني الزجاج اللي احنا شايفينه ده بيتكسر لقطع صغيرة جدا، لذلك ليس من الخطير إنه يصيب الإنسان. أنواع الزجاج الأمام: عندي زجاج شفاف لا يحجب إمكانية رؤيته إلا أنه يتراوح سمكه من 3 ل 6 مللي. يستخدم هذا الزجاج الشفاف في البناء، ويستخدم في صناعة النوافذ والأبواب المصنوعة من الألمنيوم والخشب، وهو أعلى استهلاك على الإطلاق. بالنسبة للزجاج العاكس، زجاج مغطى بطبقة رقيقة جدا من المعادن بتهدف لتقليل تسرب الضوء الزائد وبتعكس تأثيرات الشمس زي المرآة، حيث أن استخدام هذه المعادن يسبب نقص في الزجاج. وأيضا زجاج مصنفر، يتم صقل هذا الزجاج بالرمل بسرعة باستخدام ضغط الهواء، وبتهدف هذه العملية إلى نحت الزجاج وتقليل وضوحه. وغالبا ما يستخدم هذا النوع من الزجاج في تصنيع النوافذ والأبواب والشرفات المصنوعة من الخشب والألمنيوم. زجاج إسلامي هو زجاج زخرفي محفور عليه صور وزخارف إسلامية، وبيأتي بألوان زي العسل والأزرق أو العسلي والأزرق والأخضر والأبيض، ودرجة هذا الزجاج من أجمل الألوان المستخدمة في الأبواب والنوافذ الخشبية. وعند أيضا زجاج مقاوم للكسر، هذا النوع مقاوم للغاية للتأثير والكسر، لذلك فهو أفضل أنواع الزجاج للشركات والمكاتب والمحلات التجارية. عندي تطبيقات زجاج سيكيوريت، عندي زخرفة، زجاج السيارات، شبابيك وأبواب، مساحات داخلية، إضاءة فلكية، حديدي، غرفة زجاجية، كل ده حاجات بيستخدم فيها هذا الزجاج. يبقى أنا دلوقتي بقول لك إنه أغلى نوع في المملكة العربية السعودية بيوصل من 700 ل 800 ريال سعودي، لكن في بعض الأنواع بيبدأ من 130 170 180 على حسب النوع اللي موجود في السوق. بكده بنكون اتكلمنا مع حضراتكم عن التفاصيل الكاملة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.